السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة كويزين سامبل. غنقدم لكم كيك او كيكه بالكوك اللي كيجي مذاقها رائع، وكلنا كنعرفوا المذاق اللذيذ للكوك. المذاق ديالها كيجي شبيه بحلوة البونتي الشهيرة او احسن، لان هذه الكيكه محضره بمقادير بسيطه واقتصاديه والطريقه جد سهله وسريعه. فتابعوا معايا لا فيديو للاخير باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. وفضلا منك ما تنسيش الاشتراك في القناة ولايك للتشجيع. وغادي نحتاجو كمكونات 4 البيضات، كأس مملوء جيدا حليب 200 مليلتر، كأس ونصف سكر حبيبات، 250 غرام سكر سنيدة، 2 كؤوس كوك أو جوز الهند 100 غرام، وعندنا 250 غرام دقيق أبيض 2 كؤوس مملوئين جيدا. وغادي نحتاجو كذلك 100 غرام زبدة والفاني او سكر فاني، وجوج خمارات بيكين باودر 14 غرام. وغادي نبداو في طريقه التحضير. كناخذوا البيض نضيفوا ليه السكر كأس ونصف والفاني، ونخلطو. غادي نخلطو غير يدويا، نستخدموا غير الخلاط اليدوي. نخلطوا البيض مع السكر، عاد نضيفوا ليهم الحليب 200 مليلتر، والكوك كل كأس فيه 50 غرام، اي عندنا 100 غرام ديال الكوك جوز الهند. ونخلطوا ودابا غادي نضيفوا الزبده، غادي ندوبوها عاد نضيفوها. ملي ذوبناها نضيفوها، ونخلطوا. ودابا غادي نضيفوا الدقيق اللي غادي نغربلوه، هو الخمارات بيكين باودر 2 خمارات 14 غرام، ونخلطوا. وها الخليط ديالنا جاهز. غادي ناخدو مول. هاد المول القطر ديالو 23 سنتيمتر، ندهنوه بالزبده. انا دهنته غير من الجوانب ودرت ورق الزبده في الاسفل. صافي نخويو الخليط ديالنا في المول كيف ما كتلاحظوا القوام ديال الكيك كيفاش كيكون. صافي ندخلوها للفرن على حراره 180 درجه حتى كطيب وتحمر، ونخرجوها تقريبا من 40 حتى ل 45 دقيقه. ومن بعد ما طابت لينا الكيك ديالنا غادي نخليوها حتى تبرد، عاد نزولوا ليها المول. من بعد ما بردات الكيكه ديالنا كنزولوها من المول، وغادي ندهنوها اما بالمربى او العسل او الماء والسكر نصايبوا بهم السيرو وندهنوا به. صافي نزينوها بالكوك من الفوق.
كيف ما كتشوفوا رغم انها كتحتوي على الكوك كيف ما كتجي طالعه وخفيفه وهشيشه، كتجي رائعه. زياده على ذلك الرائحه ديالها شهيه. انا متاكده ان كيكتنا غتعجب الوليدات الصغار وما بالك بالكبار. نتمنى ما تردوش في تحضير هذه الوصفه لانها ناجحه. وخليوا لنا تعليق لآرائكم او اي استفسار، وما تنسوناش باللايك للتشجيع، ونتلاقاو مع وصفه جديده.